معنى كده ان حضرتك ما اخدتش قرار وندمت عليه؟ كتير كتير يعني، مش قرار صغير، لا ده قرارات كتير في حياتي. من ضمنها مثلا، مش انا قلت لك ان انا كان نفسي ان انا اتجوز وانا اول ما اخلص الكليه؟ ما حصلش. ما ده قرار انا ندمت عليه، ده انا اخرت الجواز. مش ده قرار انا ندمت عليه؟ يعني كان زماني دلوقتي اولادي مثلا دلوقتي خلاص في الجامعه او بيتخرجوا او الكلام ده كله، كان يبقى الطف بكتير قوي من ان هم لا يتاخروا شويه او الكلام ده كله. لا، فده قرار برضه غلطت فيه يعني. في طبعا بقى المسيره المهنيه نفسها كمان برضه فيها اخطاء يعني انت بتختار التخصص بتاعك ده، مش بتختاره كده بالويم يعني. انت اكيد رحت التخصص ده وشفته وتعبت فيه، ورحت ده ورحت ده ورحت ده. فما بتختارش التخصص بتاعك ده كده، مش انت داخل اولى طب مثلا انا هطلع جراح، مين قال لك انت هتنفع اصلا يعني؟ ماشي، فبتبقى تحديات وبتاع. بس مفيش حد ما بيغلطش. اللي بيقول اللي هو ما غلطش ده يبقى ده او ما ندمش على قرار، لا. بس هو انا ما ندمتش بقى يعني، ما ندمتش على قرار، اللي هو اتعلمت من ان القرارات اللي انا باخدها ساعات بتاثر عليا او